عسلامة، نهاركم زين، نهاركم طيب، عيد سعيد وعمر مديد، كل عام وانتم بخير. عن بالي البنات بلي راكم زعفانين مني وقلقانين مني parce que غبت عليكم ياسر، هذه مده ما طليتش. اما غير العيد اللي قلت حباباتي ما نقدرش ننساهم، malgré ما طليتش عليكم، بصح والله راكم في القلب. اسمحوا لي على هذا الغياب، يعني ما نوعدكمش باش نزيد نولي كاش وصفه ولا تدبيره، اما العيد لازم نطلع عليكم. حبابات قلبي، كيما راكم تشوفوا طابله تاعي تاع نهار العيد. هاد la vidéo والله راني وجدته نهار العيد بعدا، bon ليلة العيد، parce que انا كيما تعرفوا ما نقطعش العادة، ليلة العيد هو اللي نوجد كلش. من بعد جاني problème في التليفون تاعي، ما قدرتش نهبط هاد la vidéo، فقط غير عملت التسجيل بركة، عاودت التسجيل، ما خليتوش التسجيل تاع نهار العيد. لهنا البنات كيما راكم تشوفوا، خواتاتي وحبوباتي وبنياتي وامهاتي، اي وحده تتفرج عليا، عملت حلويات بسيطة، عملت تشارك وعملت بقلاوة، عملت هذيك الحلوة نتاع الطابع و croquant تاع المحقن يعني، وال croquant في نفس الوقت، والمشيمشة تاع بكري يا البنات تاع زمان. لهنا نرجعوا bien sûr والمقروض سلطان المايدة. نرجعوا الحلوى تاعنا، نبداو بالحلويات التقليدية كيما يقولوا ناس بكري، جديد حبوا القديم لا تفرط فيه. لهنا عملت croquant، نفس la pâte le croquant، شوية هكا وشوية عملتو حلوة المحقن. شوفوا هذه الحلوة، وشوية تانا كعبات عملتهم بالطابع. لهنا البنات هذه لو كان ما تكونش هذه المسيو تاعي وولادي ما يشربوش الحليب، surtout ال monsieur يموت عليها على الحليب. لو كان ما نعملهاش يعني بيناتنا تقدروا تقولوا يغضب ينيف هكا شوي. لهنا كما تعرفوا حطيتها يعني comme هي تقليدية، حطيتها في التبيسي هذا تقليدي، يعني مع الوهلة الأولى يبان لكم تاعنا نتاع زمان تاع بكري. كيف كيف عملت هذه المشيمشة اللي قلت لكم عليها، عملنا مشيمشة سخفت عليها وعملتها. هذه كيما تعرفوا يعني هذيك la pâte كيما la pâte قريبة شوية من الصابلي، عملتها بنكهة الليمون، نكهة القارص، غير تاكلوها فيها هذيك القروصة مع المشماش bien sûr محشوة مع ال confiture تاع المشماش، حليته بشوية مزهر شوية بركة وغطستها فيه، ومن بعد رملتها في السكر، سكر قهوة. جات يعني زاد تعطاتني هذاك ال goût القروصه نتاع المشماش. الغريبيه لهنا، الغريبيه هذه حكايتها حكاية البنات. تقدروا تقولوا هاد الحلو عملته presque اكرام بنتي، يعني دركا لازمها باش تبدا تتعلم الحلويات. غريبيه normalement تجي يعني خشينه و bombée شوية على هكا، هي عملت فيها شوية خميره، في بالها نعملوا الخميره، عملت شوية تاع الخميره تحلت هي normalement non. هذه اللي عملتها بالزبده بدهان عربي كيما نقولوا احنا. وهذا نوجه تحياتي وسلامي صديقتي واختي رشيده. صديقتي هذه البنات ماهيش نقول لكم على طول العمر ولا عندنا سنوات، هذه عرفتها في رمضان مع اول يوم من رمضان، واحنا مع بعضانا نصليو في التراويح الجنب للجنب والكتف الى الكتف، تحبين على وجه ربي. يعني عملت صديقات تما، وجابت لي هي comme هي عندهم هذيك عندها البقر، عندهم الخير هذا، جابت لي الدهان العربي، جابت لي البني. كتر خيرك اختي رشيده، ان شاء الله نتلاقى بيك مرة اخرى. جابت لي دهان عربي وعملت به هذيك الغريبة، يعني واش نقول لكم جات بنينه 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 عسل. نهار من نهارات نعاودها معاكم. و normalement هذاك الدهان نخليوه يعني زبدة عربي كي ندوبوها، خليتها باتت ليلة واحدة، normalement تقعد 4 5 ليالي حتى تبرد خلاه باش نطيبو بها. malgré tout جات الغريبة تهبل. تشارك لهنا عملته على نوعين، يعني عملت تشارك اللي هو قرن غزال، احنا في عنابه نقولوا قرن غزال، وفي نفس الوقت عملت يعني هاد الشكل نتاع الكعيكعات وزينته بالحبيبات. bon بنتي هي اللي خدمت باش ما نغلطكمش، يعني نقول لها وهي تخدم، والحمد لله يعني جاو الحلويات جاو ملاح. المقروض كيف كيف، المقروض لهنا جاي يدوب في الفم وعسلته، هو شوية احمر علاه حطيته في ال four هذاك تاع النار normal يشعل بالنار بالغاز. من بعد كي شغل طفالي من فوق، ما حبش يشعل لي. راك تعرفوا four دائما يعملها بيا. رديته في ال four électrique، غير قلت يا حمار لي برك، comme كي رديته شوية تلهف لي حمار ياسر، بصح هو ماهوش محروق، معسل. صدقوني البنات لو كان تذوقوه واش نقول لكم، بنين. الحبات تاعو كيما تشوفوا malgré tout، يعني اول مرة اكرام تعمل المقروض، بصح الحمد لله جاو حبات ملاح، جاو لاباس الحمد لله. الغريبة كيف كيف مليحة الحمد لله. وزينتو كيما راكم تشوفوا هاد الشموع في خاطركم انتوما وفي خاطر الاحباب والاصحاب والاهل والامالي، ونتمنى كامل كامل تكونوا لاباس وتكونوا بخير وبصحة جيدة ومتهنين حبوباتي. وش راح نقول لكم، سمحوا لي على هذا الغياب، غبت عليكم oui، بصح والله راكم في القلب وتبقاو دايما تبقاو في القلب. بصح واش نقول لكم، دائما ابقاو مع الدعاء خياتي، مع الدعاء، مع حتى يستجاب لنا ربي سبحانه. دائما نقولوا ربي بارك لنا في وليداتنا، ربي بارك لنا في صحتنا، ربي بارك لنا في وقتنا، ربي بارك لنا في المعيشة اللي رانا فيها. راكم تشوفوا الغلا ياسر، المشاكل. علاه هذا كل؟ normalement كل واحد يولي حاسب نفسه قبل ما يحاسبنا ربي سبحانه. نحاسب أنفسنا قبل أن يحاسبنا الله، حتى ترجع لنا الدنيا بحلاوتها، ويعني هذاك le charme تاع بكري، الحياة الحلوة تاع بكري. بالنسبة للطابلة خواتاتي، دائما حاولوا انكم مش غير تحطوا الفناجل تاع قهوة وتاع الحليب، les bols تاع الحليب و les gâteaux، حاولوا انكم تزينوا تعملوا هذيك اللمسة تاعكم العزيزة باه يجي الفرق، تفرحوا نفوسكم، تفرحوا وليداتكم، تفرحوا ضيافكم كي يدخلوا. حاولوا تعملوا شموع، تعملوا هكا des garnitures، هكا حوايج، هكا لمسات حلوين تعطيكم واحد le charme للدار. يدخلوا عليكم ضيافكم يلقاو حاجة حلوة تزهي عينيهم، تزهي قلبهم. وماذا بينا نحبسوا شوية من قطع صلة الرحم، لأنه قطع صلة الرحم هو اللي كما نقول لكم اللي قطع علينا رحمة ربي سبحانه. قبل كنا في العيد، يعني كما نشفع روحي أنا قبل كما كنت أنا صغيرة وكي كانوا ولادي شوية صغار، دركا لهذا الوقت العوام هادم الأخرين.